السلام عليكم. دابا وصلنا ليكزيرسيس رقم 2 بالضبط في لا سيغي 1. وليكزيرسيس هو فيه ثانيا برانسيب ولا تيرموديناميك. ليكزيرسيس تيقول ان كومبارتيمون ريجيد. ريجيد لا عقلتو قلنا ملي كتسمع ريجيد كتعني ان فوليوم كونستانت صافي اي تيرميكمون ايزولي. حتى هادي مهمة، يعني عقلوا عليها مزيان هادي وهادي صافي. اي ديفيزي اون دو سو كومبارتيمون à l'aide d'une séparation فيكس. يعني قالك ودي عندنا واحد الجهاز المهم داير على شكل صندوق، المهم شي لعيبة وقسمناه على جوج. يعني عطاتني واحد البارتي ان وواحد البارتي دو صافي هكذاك. قالك لونسومبل ايمانتوني à une constante à une température constante égale 27 degrés. لو بروميي ريزيرفوار. يعني فاش قسمت هذاك الكومبارتيمون، يعني فاش قسمته على جوج بواحد لي دين سيباراسيون، يعني هذاك الاول يغونفورم ان نومبر دو مول دوكسيجين ايكال ا 3. يعني ولي سكوند كونتيان دو مول دو غاز كربونيك. ابري on perce un trou au niveau de la séparation. يعني هذاك الكومبارتيمون اللي خديت في الاول قسمت واليه على جوج، واحد اللي دين سيباراسيون. وفاش قسمته يعني في واحد البارتي منه حطيت فيها اودو غاز، حطيت فيه 3 مول، والبارتي الثانيه حطيت فيها سميتو شنو سميت هذاك غاز كربونيك، يعني سي او 2 تا هو حطيت منه 2 مول صافي. ها هي فين قال لك 2 مول ديال سي او 2 مزيان في الحاله البدئيه. وجيت لهذاك لي دين سيباراسيون، ديك السيباراسيون اللي درت في هذاك الكومبارتيمون درت فيها واحد الثقب، يعني واحد الثقب، وغادي نشوف شنو غادي يوقع ليا صافي. هاكدا صافي. ها هو دابا حصلت على هذا الشكل هذا. ها هي هذا هو الكومبارتيمون داك الكبير. هاد الحراشيف هادو اللي درت هنا بالاحمر ديال بحال ديال السمكه، هي هاد سميتو هاد تيرميكمون ايزولي، يعني معزول صافي مزيان. يعني حطيتها هو الاولاني درت فيه او 2 على شكل هاد النقاط، والاخر درت فيه سي او 2 على شكل هاد النجيمات صافي. هكذاك مزيان. وقلنا هنا ان ريجيد كتعني فوليوم كونستون، يعني الفوليوم اللي كاين داخل هاد الكومبارتيمون هذا ديال الفوليوم راه فيكس، ما كيتزاد ما كينقص صافي مزيان. قلنا هذا درنا فيه 3 مول ديال او 2، وهذا ديال درنا فيه 2 مول ديال سي او 2. وقلنا كذلك تيرميكمون ايزولي، يعني هي با ديشونج دو شالور افيك ليكستيريور. يعني هادشي اللي كاين لداخل ما كتأثر عليه حتى شي حاجه من برا صافي، يعني معزوله. وكتكون كذلك لا سوم ديال كي اي كتساوي ليا صفر. ولا طومبيراتور راه هي هادي تي كتساوي 300 كلفن صافي. كيف قلنا المعطيات هما هادو اللي عطاونا، يعني عطانا بي ان كتساوي ما عرفتش شحال، وبي دو كذلك ما عرفتش شحال، والفوليوم ديال كل واحد ديال او 2 تا هو ما عرفتش شحال، والفوليوم فيدو ديال سي او 2 تا هو ما عرفتش شحال. يعني هنا فاش درت داك لو تخو، ها هو داك لو تخو اللي درت، يعني فاش درتو هنايا يعني حاجه باينه. يعني فاش دير واحد الثقب هنا باين غادي تخلط، يعني غادي يدوز الاكسجين هنا غيدوز هنا، والكربون غيدوز هنا، المهم غادي تخلطوا فيما بيناتهم. اش قال لك هنا؟ قال لك سي لا بريسيون بي ان، يعني الا قريتوا هذه الجمله هذه قال لك اودي يعني افترض، هو قال لك راه البريسيون ديال الاكسجين اللي كاين هنا راه كبار من هذا اللي كاين هنا، يعني بي ان كبر من بي 2. يعني انا فاش غادي ندير هذاك التخو اش غادي يوقع؟ يعني حاجه باينه ان الاكسجين غادي يغلب على على الكربون. علاش؟ حيت المهم حتى داك البريسيون ديالو زايد، يعني غتكون عنده الحركه شويه سريعه، يعني غادي ياثر على هذا سميتو على الاكسيد، على السي او 2 اللي كاين في الريزيرفوار الثانيه صافي. راه باينه هاد الدراري ما فيهاش شي حاجه صافي. دابا نبداو باول سؤال. قال لك ديكريغ لو كومبارتمون دو غاز اون فوا لو ترو اي بيرسي صافي. يعني السؤال اش بغا فيه؟ يعني بغانا نجسدو ليه يعني هادشي اللي درنا هنا. يعني في الحاله انيسيال هنا ليطا انيسيال، وهنا ليطا فينال، يعني قبل ما نديرو لو ترو وبعد ما درناه. وكذلك يعني فاش هضرنا ليه، فاش قال لك ان راه البريسيون هنا راه كبر من هنا، تما فاش غادي تقول ليه اشنو غادي يوقع صافي. كذلك هنا عطاني واحد النويطة زوينة هنايا، قال لك لي غاز سون سيبوزي بارفي. يعني بقاو تردوا البال لهاد المسائل. اشنو قلنا؟ يعني كيف كتسمع غاز بارفي كيجيو في الذهن ديالك ثلاثة ديال الحوايج. اشنو عندك؟ بي فوا في كتساوي انرتي، وعندك لينيرجي انترن يعني كتساوي عندها اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور صافي. وكتستلزم لي كذلك ان تي اي
كتساوي هي ان فوا سي في فوا دي تي. وكذلك عندنا لونتال بي اش، يعني حتى هي عندها علاقة بالنفس، هذه عندها علاقة بلا تومبيراتير، وكتعطينا أن دي اش كتساوي هي ان فوا سي بي فوا دي تي. صافي الدراري، المهم هاد ليكواسيون هادو عقلوا عليهم مزيان، يعني حيت غادي نخدمو بهم في التمرين. يعني هادو خص هي تسمع غاز باغفي، خص ضروري يجيو في ذهنك هذا، يعني ما تنساش عليك شي وحده. صافي، بحال داكشي يكون عندك خفن زربان، هي تسمع غاز باغفي، يعني هادو خصهم يحضروا يكونوا. السؤال بي قال لي كيل الى ناتيغ دو لا ترانسفورماسيون، يعني اش من تحول عندي هنا، واش غادي يكون ريفيرسيبل ولا ايريفيرسيبل. ولا لاحظتوا هنايا عندنا لا ناتيغ دو لا ترانسفورماسيون اي ايريفيرسيبل. علاش؟ يعني انا هنا فاش غادي مثلا، هنا فاش غادي نمشي ندير هاد لو ترو هذا، يعني قلنا البريزم ندير هنا كبر من ندير هنا ياك، يعني غادي يمشي ليا الاكسجين هنايا، وكذلك السي او 2 غادي يجي هنا. يعني الا جيت بغيت نردهم كيف كانوا، غادي نلقى يعني صعوبه باش نرد او 2 كيف كان ونرد سي او 2 كيف كان. يعني بحال غادي نقولوا التحول يعني غير راجع، ما يمكنش نرجع من ليطا فينال ليطا انيسيال. داكشي علاش انا غتكون عندي الحاله ايريفيرسيبل. دابا ندوزو للسي، قال لك ديسكوتي بور سو تيب دو ترانسفورماسيون. يعني فيه اي قال لك لانسيفيزونس دي بروميي برانسيب دو لا تيرموديناميك. يعني اش بغا؟ قال لك واش البروميي برانسيب ديال التيرموديناميك واش كافي هنايا، يعني واش غادي يكفى باش نخدم في هذا التحول هذا، يعني واش كافيني بلا ما نزيد مثلا الدوزيام برانسيب ولا تخوازيام. اش كيقول لي هذاك البروميي برانسيب؟ يعني مثلا كنت انا في واحد ليطا هنايا وبغيت نمشي لهاد ليطا فينال، يعني ممكن انك تدوز من هنا ولا ممكن انك تدوز من هنا، يعني بحال بحال. يعني في خلاصة الامر غادي نوصلوا بجوجنا لهاد النقطة هذه اللي بغينا. صافي، يعني هنا اش غادي نقولوا ان سميتو هاد البرانسيب هذا نو ديبوند با دو شوما سويفي، يعني ما كيتعلقش بالمسار المتبع، دوز منين ما بغيتي. صافي، ولكن المهم النتيجة النهائية اننا نتلاقاو هنا. صافي، ناخذ مثال. مثلا عندنا سيدي واحد طالب، يعني بيمشي ليا مثلا من السمنة ليا حتى لعند مرجان ياك. ممكن واحد غادي يدوز مع يخرج من الباب اللي كيشوف في هذيك القهوة ديال الطاكسي وغادي يهبط لعند مرجان. ممكن هذاك النفسوني تيجيب لنا الدورة، يدوز على اللي في ستي ويهبط على باب على دوار الكدية ويمشي لنا المرجان. صافي، يعني كل واحد خدا واحد الشومة ديالو، ولكن في الاخير غادي يوصلوا ليا بجوجهم المرجان. صافي، هادشي اللي كيهمني. دونك هنا غادي نقولوا ودي ان البروميي برانسيب هنا ما كافيش. صافي الدراري، عاد حنا هنايا في لوكا ديالنا عندنا يعني واحد لو كومبارتي، يعني ما كنمشي وما كنجي. صافي، دونك غادي ندوزو للدوزيام برانسيب، نشوفو تا واش غادي يدير معنا. صافي، دابا ندوزو سميتو نديرو ليتيليتي دي دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك. يعني ملي كتسمع شنو هي الاستعمالات ديال سميتو ليتيليتي دو لا دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك، هي سميتو شنو هي هاد الاس هادي؟ سميتو هي لونتروبي اس. صافي، يعني لونتروبي اس يعني كنستعملو فيها لو دوزيام برانسيب. يعني ممكن نعرفو الميزور ديال ديزوردور ولا لوغمونطاسيون ديزوردور ولا ديميناسيون ديزوردور. المهم انا الدراري هادشي راه كامل راه كاين في الكور ديالكم، راه الشابيتر الاول ديالكم راه ضروري غتلقاو فيه هادشي، يعني غير قراوه راه غادي تفهموا هادشي غير بلاتي هي احسن. صافي، دابا ملي قلنا ان البروميي برانسيب يعني ما كافيش واضطرنا اننا نستعملو الدوزيام، يعني لا دوزيام برانسيب، دونك غادي نخدمو بهم بجوج. صافي، وقلنا ان الثاني يعني كيركز ليا على لونتروبي، دونك غادي نجبدو دلتا اس ديال السيستيم. صافي، واحد الجمله هي كتبتها لكم هنا. المهم هذا هو التمرين الثاني، ولكن هادشي راه ديجا هضرت عليه في التمرين الثالث. المهم قراو شوفوا التمرين الثالث. قلنا il faut toujours imaginer une chemin réversible. ديما يعني واخا تلقاها سميتو واخا تلقاها ريفيرسيبل، يعني كتب هاد الجمله هادي. المهم انا كتبتها بهاد الطريقه، انت كتبها بالطريقه اللي غتجيك مناسبه. يعني ديما مثلا بحال هنا في التمرين عندنا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل، ولكن هنا غادي نكتب ليه il faut toujours imaginer، يعني هي كنتخيلوها انها راه ريفيرسيبل. علاش؟ غير باش تسهل لنا الحساب. صافي، حيت في ايريفيرسيبل اللي كيكون الحساب صعيب شويه، داكشي باش كنقولوا راه ريفيرسيبل باش تسهل لنا الحساب. صافي الدراري، كنظن حتى هادي واضحه.